يوجدون اليوم في صميم هذه المعركة بما يملكون من معطيات وبما يتحلون به من مهنية ومسؤولية الذي يأتي في إطار التفاعل المستمر مع مستجدات المنظومة القانونية والرهانات الوطنية والدولية المرتبطة بمكافحة الجرائم المالية، وفي مقدمتها جريمة العدالة أكثر نجاعة وأكثر شفافية وأكثر صلابة في مواجهة الجريمة المالية المنظمة. وأسأل الباري عز وجل أن يكون من المقتضيات القانونية الرامية إلى تجريم الأفعال ذات الصلة وتحديث الجهات المعنية بالمراقبة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الأستاذ عبد الرزاق مهيصيص، رئيس المجلس الجهوي لعدول استئنافية مراكش. نحن إن شاء الله تعالى في هذا اللقاء التواصلي تحت إشراف وزارة العدل وبتأثير من اللجنة المكلفة بالتعريف بقوانين المؤطرة لغسل الأموال ومحاربة الإرهاب. هذا اللقاء التواصلي الذي عقد بمقر وزارة العدل بمركب وزارة العدل بشارع أسفي يوم 22 يوليو 2025، لقاء تواصلي تكويني لفائدة السادة العدول حول القوانين المؤطرة لغسل الأموال ومحاربة الإرهاب. هذه القوانين التي من طبيعة الحال هي لحماية الأمن الاجتماعي والأمن المالي ببلدنا، لحرص السادة والسيدات العدول كما غيرهم من المهن التوثيقية المحامون والموثقون لحماية الأمن التعاقدي وتبليغ بشبهة غسل الأموال أو تمويل الأرهاب في المعاملات المالية التي تروج الأموال المكتسبة من المعاملات الفاسدة. أستاذ اسمح لي بين قوسين، رغم أن الجهود المبذولة من طرف المجلس الجهوي لمحكمة الاستئناف جمعية العدول، كنلاحظوا أن الغياب ديال العدول رغم أنها دورة تكوينية مهمة. هو بالنسبة للغياب ديال السادة العدول هو بالمقارنة باللقاءات السابقة، فحضورهم اليوم هو حضور استثنائي ليس كاللقاءات السابقة، ونأمل إن شاء الله تعالى أن يكون هذه بادرة طيبة لتكثيف الجهود من أجل حضور السادة والسيدات العدول لمثل هذه اللقاءات وهذه التكوينات المهمة التي نسعى من خلالها لمشاركة السادة والسيدات العدول في حفظ الأمن المجتمعي والأمن المالي. وكما هو معلوم للجميع أن السادة والسيدات العدول بممارستهم لمهامهم التوثيقية فهم يساهمون بالأصالة ومنذ قرون في حماية الأمن التعاقدي والأمن المالي، إلا أن هذه القوانين التي أتت مؤخرا في تأطير موضوع غسل الأموال وتمويل الإرهاب، هذه قوانين جديدة من طبيعة الحال لا بد من تكوين على مستوى الوزارة بناس متخصصين في هذا الميدان، ولا بد من هذا التكوين، ولا بد من تكوين مستمر حتى يتأهل السادة العدول ويتفاعلوا مع هذه القوانين ويحترموها ويطبقوها في معاملتهم وفي توثيقهم للعقارات لحماية الأمن المالي من طبيعة الحال والأمن المجتمعي. هذه اللقاءات التكوينية التي ليس من اختصاص السادة العدول أن يعقدوها لوحدهم أو من مكونهم أو من كيانهم اللي هو المجلس الجهوي، فلا بد من المتخصصين يأتون وينفتحون على المجلس الجهوي على باقي المجالس الجهوية على مستوى المملكة للتعريف بهذه القوانين وتكاتف الجهود من طبيعة الحال من المؤسسات ومن السادة العدول ومن
المؤسسات الدستورية والوزارات وغيرها من مؤسسات الدولة. بهذا التكاتف وبهذا التلاحم وهذا التواصل يمكن أن نصل إلى المبتغى شنو هي ونحمي. الرساله كتوجه استاذ خاصه العدول الشباب؟ بالنسبة للعدول الشباب، هم عدول بطبيعة الحال لهم إمكانيات ولهم دراية وحاصلون على شواهد علمية عالية، فهم بطبيعة الحال مطلوب منهم أن ينخرطوا في هذا الورش ويعملوا على تعريف بقية السادة العدول على مستوى الاستئنافية بهذه الأمور التي بطبيعة الحال نحتاجها جميعا. فتكوين لقاء تكويني هذا ليس الغرض منه هو ولا يمكن أن نصل منه للمبتغى ولتكوين جميع السادة العدول. فالسادة العدول الحاضرون منهم شبابا ورجالا ونساء، فهم الطاقة للمجلس الجهوي لإبلاغ بقية السادة العدول الذين لم يحضروا هذه المعلومات وهذه الورشات التكوينية في هذا الميدان. وهذا ما نعبئ له كمجلس جهوي، ونسعى لتعميم هذه التكوينات على بقية السادة العدول إن شاء الله تعالى، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله.